أفضل طرق لحفظ المأكولات بالبراد هي وضع المأكولات النية بالطبقة السفلى من البراد، ووضع المأكولات المستوية والخضرة النية بالرفوف العليا من البراد. طبعا قد ما فينا نجرب ما نفتح ونسكر البراد مرارا وتكرارا، لأنه هيدا الموضوع بيرفع من درجة حرارة البراد وبيؤدي لتكاثر البكتيريا والفيروسات. بالنسبة لطريقة فك الجليد عن الأكل اللي بالثلاجة، أهم شي نتبع 3 طرق رئيسية: أو نحطهم بالمايكروويف ونكبس كبسة دي فروست أو ديكونجيلاسيون، أو نحطهم تحت الماء الجارية وهالموضوع بيساعد على تفكك الجليد واستعمال اللحمة مباشرة، أو حتى فينا نحطهم بالبراد قبل بليلة وهيك بيتفكك الجليد على مهله، وتاني نهار نستعمل اللحمة بالطبخ. ولكن الأهم من هيك ما نوضع اللحمة والمأكولات بحرارة الغرفة بين 5 و 65 درجة، لأنه هالموضوع بيؤدي لتكاثر البكتيريا والفيروسات، وطبعا بيؤدي لحالة التسمم الغذائي. وبتمنى أنه النصايح اللي عطيتها تكون فادتك، وإذا عندك أي سؤال أو تعليق شاركينا فيهم بخانة التعليقات.